السلام. فعلا مخصوص يعني ولا هو عايزك فكانت في فيديو مش مستحيل هنساه، يعني حاجه من الكلاسيكس بتاعت يوتيوب. في فيديو اسمه مسقوطة الرقبة، مقصوفة الرقبة. مقصوفة الرقبة ماشي؟ ده فيديو مثلا مدته 7 ثواني 8 ثواني بكاميرا موبايل كده لعيل بيبي كده عنده مثلا كام شهر مثلا وخلاص. عليه مثلا 40,000 فيديو. ليه بقى؟ ايه يعني ايه ده؟ ويا ترى يعني هو مبدئيا بقى انا بالنسبه لي اللي بيبقى يعني الحاجه الشيقه في الموضوع هي مش بس فكره ان هو بقى فيه فيوز، هي فكره ان ده ازاي اتعمل. يعني انا كنت قاعد كده وعندي ابني مثلا، ايه بقى اللي جه في دماغي خلاني اقوم قايم مصوره فيديو 8 ثواني بس ايه بقى واحطه على يوتيوب لان ده حاجه مهمه انا عايز الناس تشوفها، معرفش ليه برضه. ماشي، فانا عملته كل ده ماشي. بعد كده لا، ده جاي بقى 40,000 واحد. ازاي ايه ده؟ ده في اغاني ما بتوصلش بالظبط، اغاني بقى اللي هو مثلا عبد الوهاب يعني مثلا مفيش الكلام ده. صح. ايه ده؟ ففكره ان هو ليه ده جاب فيوز وليه ده ما جابش، لا دي حاجه عبثيه تماما يعني. انا عايز اقول سيجاره بقى جاب لي طفايه. انهي واحده؟ ايوه. فبقيتش مهتم بالتعليم يعني خالص، غير يا دوب كده بروح يعني امضي حضور وخلاص. وبدات ارسم. فمثلا من 5 ابتدائي كده، اللي هو مثلا 12 سنه 11 سنه، بدات افكر في ان انا عايز لما اكبر ابقى بينتر يعني. فبدات بقى اهتم ان انا اقرا عن الموضوع واشوف شغل فنانين واحاول ارسم والكلام ده كله. وبعد كده جيت مثلا وانا عندي 16 17 سنه اكتشفت ان انا يعني ماليش في الموضوع، يعني ما عنديش الحاجات المتطلبه عشان ابقى رسام يعني. بس في نفس الوقت كنت انا خلاص بقى، كان التعليم كده كده يا دوب ماشي فيه يعني مش هينفع اللي هو ارجع بقى ابقى طالب ملتزم، يعني مش متعود على الموضوع ده. وانا لا زال الافكار يعني كل تفكيري هو مكون من صور يعني. فطيب فقلت ابدا من ميديم مختلف. ان انا مثلا ازمتي كانت ساعتها يعني ان فكره ان انا اللي انا عايزه في دماغي بالظبط ما عنديش الكفاءه ان انا اطلعه مرسوم زي ما هو في دماغي بالظبط. فقلت طب خلاص، يبقى انا وانا ارسم ليه واتعب نفسي؟ انا اللي في دماغي ده ايا كان بقى، عايز ارسم مثلا كرسي وعيل ولعبه وبتاع، ان انا هجيب الحاجات دي نفسها في الواقع واصورها فوتوغرافي. عملت بوستر كده على الماشي فعلا؟ بس يعني بياخد سنين عشان انا ما سمعتش كمان التيزر ده اللي عايزه طبعا الكواليتي الصوت ماهيش عظيمه. هو في ايه اللي حصل؟ يا ساتر يا رب. ايرور 0 كده. اوكي صايع. بس ايه اللي بيحصل جوه ده؟ دي دماغ البني ادمين يعني، بس من فوق. ايوه اوكي. فرق اهو في نص دماغ واحده. صايع. حلوه. ممكن ده يعني، بس يعني فاهم الفكره ان انا عملت يعني ده اللي هو اكتر حاجه بدائيه جدا. فشوف لو حاجه تانية. فبدات اصور التصوير اللي انا بصور لحد دلوقتي. انا بصور صور كلها في اماكن مقفوله، مفيش اوت دورز غير نادرا. ليها علاقه بيك انت في ليها علاقه بالعيشه بالظبط. ان انا واحد انا 80% من وقتي وحياتي قاعد في اوضتي دي. وعشان انا الناس اللي انا بعرفهم او كده معظمهم ليهم علاقه بالفن، فنانين رسامين مش عارف ايه، فهم طبيعي ان هم بييجوا يزوروني ويقعدوا معايا ونقعد نشتغل على حاجات سوا، كله في المكان ده. فبدات ان انا اصور كلها صور ليا وليهم ولينا وكلنا في نفس ودي حياتك بالظبط. ان دي الحاجه اللي انا شايف انها اكتر حاجه حقيقيه يعني. بالظبط، انا مش محتاج امثل حاجه واصورها يعني. لا طيب ماشي. انا بقى من اشهر الناس اللي برد على التليفون وانا اون ستيج، ده حاجه فشيخه بقى. ايوه يا ابني
لا انا بلعب كده شويه مزيكا وجاي، طب اكلمك بالليل سلام. موضوع حلو جدا، والناس بتحس انها يعني مش فاهمين يعملوا ايه دلوقتي. وبعد كده انا من وانا عيل صغير ما بحبش الالوان قوي يعني فبدات صور ابيض واسود بس، وكلها صور محروقه كده فيها اكسبوجر اعلى. كل ده بقى لحد دلوقتي يعني، ده اللي انا بعمله من 2000 من وانا بقى عيل صغير برضو بحب العب مزيكا. فبدات بقى العب شويه جيتار على شويه بيانو حاجات كده، بس كان دايما فكره ان طيب انا بعرف العب الاله دي، طيب انا عشان اعمل حاجه لازم يبقى في فرقه، لان احنا آلاتيه فان انت تجمع ناس تانيين بيعزفوا آلات مختلفه ليهم نفس التفكير وفاضيين في نفس المواعيد، دي كانت حاجه مستحيل. ففضلت لحد مثلا 18 سنه مش قادر ان انا اللي انا بعرف اعمله ده اطلع منه برودكت بقى لاي حاجه يعني. بس الآلة كان عندك جيتار عندك عندي يعني كان ماشي برضو مع الرسم. يعني انا دول الاثنين يعني هو نفس الاتجاهين كانوا ماشيين مع بعض. بس الجيتار بتاعي يعني اللي كنت بلعب بيه زمان اتكسر، وده اللي انا بدات العب بيه مزيكا خلاص في حياتي كلها، بس هو برضه بايظ في 3 اوتار بس. يا ساتر يا رب. طبعا ده تتوين يعني الكلاب بس. ايه ده ازاي في اوتار تالت بس ملوش بقايا؟ ما يعني ففيسبوك لما اتعمل فبدا يجي لي ريكوست من ناس كتيره جدا نسبيا ليهم علاقه بالفن، وناس مثلا محبين للفن هم ما عارفينش خالص وانا اعرفهم، بس برضه هم شافوا بروفايل بيكتشر عجبتهم او البوم عجبهم او حاجه كده. فبدات ان انا بعد مثلا 2-3 شهور بدات احس ان كده عندي زي نوع من المعجبين. الناس اللي هي هتخش تعمل لايك على اي حاجه بعملها، هيعمل ايه يعني حتى لو انا راجل رسام وبرسم مثلا رسم كويس عجبك، ليش انا مثلا اخش اكتب مثلا ان انا وقعت النهارده في الحمام فتعملوا لايك، ده مش فيش فن بقى خلاص. بس الناس بتشوف ان هم فعلا بيعملوا لايك لان مجرد ان هم عندهم في دماغهم ان ده فنان فهو اي حاجه بيعملها حلوه، لا فانا حبيت ان انا ابوظ الموضوع ده. فقلت خلاص انا هجيب سوفت وير مزيكا واقعد اخبط كده فيه وهعمل اوحش مزيكا ممكن تعمل دوشه تامه وهعملها على نفس البروفايل ده. انا المتوقع يعني اللي انا متوقعه ان انا لما هعمل المزيكا دي الناس هتخش تقول لي ايه يا عم القرف ده، لا خليك مثلا في الرسم انت بتعرف تعمل يعني ده اللي انا كنت عايزه اصلا. فعملت كام 3 تراكس 4 تراكس وبقت سوفت وير ديمو حاجه اهم يعني. وبدات الاول بعتهم لناس اصحابي بقى الاول اسمعوا كده قبل ما اعمل اي حاجه ليها علاقه باي حاجه بابليك على الانترنت. فبعت المزيكا دي لواحد ونمت وصحيت تاني يوم لقيت ان في بيج معموله للمزيكا بتاعتي، هو الواد ده عملها وهو متخيل جدا المزيكا دي عظيمه، وانا اقول له يا عم عظيمه ايه، انا وانا بعملها قاصد انها تبقى دوشه. لا مالكش دعوه. قلت ماشي، عملت يا عم البيج فيه 20-30 واحد اللي احنا نعرفهم وخلاص. في 2 شهور مثلا بدا يبقى فيه مثلا 500 واحد، وقام واحد مكلمني معرفوش خالص انجليزي كده، انت فلان الفلاني؟ ايوه. قال لي انا تعبت عقبال ما جبت كاميرا تليفونك، انا سمعت مزيكتك اونلاين وعايزك في حفله. يا جماعه حفله ايه؟ مين؟ انت متاكد ان ده انا؟ عادي هتاكل منقوشه ولحمه الجبن. تمام. ساره جبنه وزعتر. جبنه وزعتر. انا ما هيك بحكي. هنكون لهيب على الارض زي ما الشمس يوم تكون، هنلبس الاديداس ونجري نيل نحرق عرض اخر فرعون. رازي طب ما اجيب لك حته بقى اسمها ايه؟ ممكن اجيب لك حاجه برضو هتعجبك. مش عايز اكل اصلا، دي مش اكله، دي حاجه كده. ممكن اجيب لك اشطاليه مثلا. اشطاليه الاشطاليه دي بقى اللي هي يعني لازم يبقى معاك حقنه الانسولين في ايدك، يعني في معلقه في ايد والحقنه كده عشان في النص تقوم دببها في لحمه. دي بقى اللي هي حاجه يعني عارف بس طريه كده بيضه وعليها سكر، مش سكر، عسل ابيض، وفي بقى فوق فستق
حاجه كده بس ما اعرفش دوشه مالهاش اي ملوش يعني هو حاجه اكسبيرمنتال كده تمام. انا بجرب اصوات في بعض بس انا لو كان فيها كونسبت يعني هي فكره الدوش ان انا عايش في بلد اكتر حاجه مشهوره فيها هي الدوشه. وبعدين ساعتها الفكره بدات بفكره ان المزيكا انا يعني كانت وجهه نظري ساعتها يعني ان المزيكا اللي انا بعملها دي هي مزيكه البيوت. فانا مثلا قاعد في بيت عندي اخ وام واب واحنا قاعدين في نفس البيت كلنا فاتحين البيبان بتاعه الاوض بتاعتنا. فانا مثلا واحد بحب اسمع مثلا روك ميوزك فانا مشغل تراك مش عارف مين خلاص. بس اخويا مثلا بيسمع تكنو فهو مشغل تراك تكنو. وابويا مثلا في الحمام بيحلق دقنه بس بيغني اغنيه لعبد الوهاب. وامي قاعده ورا بتتفرج على برنامج طبخ وفي مثلا مروحه وفي صوت قطه وكده. فلو انت خرجت بقى ابعد من ده وسمعت ده كله مع بعض فهو دوشه وهو ميكس بين حاجات كتيره مع بعض ملهاش اي معنى. وده اللي بيحصل ده اللي انت عايش فيه فعلا. بس انت ما بتبقاش مركز في انت مركز في اللي انت بقى عايز تسمعه. وبعدين ايه لو لقيت ان انت الاصوات التانية مضايقه اللي انت بتسمعه فانت مش مثلا بتقوم طافي لا ده انت بتقوم معلي فالتاني عالي فبدات تبقى فيه فهي دوشه سيستم بالظبط. هو ده اللي بيحصل ده الواقع الناس كلها بتعيش فيه ومش يعني وشايفه ان ده عادي. جميل. فبدات ساعتها انا طيب انا بعمل مزيكا بعمل زي اساس كده بس عشان اقدر اعد بيه ومش عارف ايه وعليه بحط بقى حتت من افلام عربي على حتت من برامج اللي بتعجبني على حتت من اغاني على ايه وهي بيبقى الدوشه الناتجه بقى عن كل ده مع بعض. معظم انا برسمه شخوص بني ادمين واحد لوحده مجموعه ناس مش عارف ايه. بدا الموضوع ده من صوره لناس اصحابي فوتوغرافيا انا كنت مصورها 5-6 اشخاص واقفين كده متجمعين جنب بعض. فبدات ارسم فيها وكل ده بالتراك باد بصباعي وبقعد بقى ارسم يعني 2-3 وصباعي بقى يقف واقعد بقى اتمرن كده شويه وكام حاجه يعني حزن جدا. فبدات ارسم كده ارسم حاجات انا مثلا صوره شفتها عجبني حاجه منها بس ارسم الحاجه دي وبعدين انا بمزاجي فانا هكبرها تبقى هي دي الرسمه كل حاجات كده. فبدات الناس يعجبهم الحاجات فبدات الناس تقول لي الله طب ما ترسمني. فبدات قلت طيب عملت زي بروجكت كده ان انا بدات اجمع كده اللي عايز يترسم بيقول لي انا معاك وانا بدخل اتفرج على البروفايل بتاعه. يعني حتى انا حبيت ان انا مش عايز اصور صوره انا اللي مصورها حتى انا عايز حاجه من عندك اصلا من الانترنت بالظبط كله انترنت في بعضه ان انا ما بقبلكوش اساسا بالظبط. انا بخش البروفايل اشوف صوره اللي انا اشوف ان دي فيها حاجه ممكن تترسم تبقى تطلع بشكل كويس وبرسمها وببعتها لك وانت تستعملها زي ما انت عايز. تصنع برودكت خلاص. لو انت صنعت برودكت ليه معنى فشيخ او ليه استفاده مثلا صناعه العربيه مثلا هي حاجه ما كانتش موجوده وانت عملت عربيه في حاجه ليها بقى مميزات وهي كده ماشي. طول ما انت العربيه اللي انت عملتها دي لو محدش اشتراها خالص او محدش اصلا مهتم او انت تقول لهم ده انا عملت حاجه هي بص تنقلك من مكان قال لك انا مش مهتم خالص يبقى ايه قيمه الكونسبت او البرودكت اللي انت عملته؟ ملوش اي قيمه. هي القيمه بتيجي من تقييم الناس ليها مش انت اللي قررت انها حاجه مهمه تمام. فالواقع بقى ان انت فكر في كونسبت واعمل ارت واتعلم واشقى واعمل كل ده طول ما حدش بيجي يقول لك ده حلو جدا خد كذا وهاته سيبهم يشيلوا خالص فاهم. بغض النظر بقى ان ده مثلا بسبب فاشيه السوق العالميه او بسبب ان الناس جهله او ان بغض النظر ايه يعني. وكل بقى الهكس اللي انت قريته عن فكره الفنانين والفن والعالم وده كله ده هكس الناس اللي معاها فلوس هي اللي وصلته ان هو وصل لك اصلا. يعني بيكاسو لو ما كانش حد دفع له فلوس ما كنتش تعرف ان في حاجه اسمها بيكاسو.
يعني هو عشان في ارت ديلر شاف شغله فقال لك ده انا لما هسوقه هعمل ضجه. هو عظيم جدا وكل حاجه، بس من غير الارت ديلر هو ما كان فضل بيرسم في الحاره وبيعلق في الجاليري اللي تحت بيتهم و5 6 اشتروه خلاص يعني. شفتوا ده كل دي خدعه، كل دي خدعه كده، مش خدعه. يعني انا شخصيا مش يعني ما بحبش الطبيعه خالص يعني، ما اقدرش اترجم. يمكن عشان ما بتخرجش برضو او ما هو ده السبب اللي خلاني ما اخرجش يعني. هو ده الاصل اصلا يعني. انا بالنسبه لي فكره ان الله شوف السحاب حلو ازاي، عادي هو سحاب يعني مش عنديش مشكله خالص معاه، اللي هو موجود او مش موجود ما عنديش فرق. او بص الشمس شكلها حلو قوي النهارده، عادي شمس هي شكلها كده يعني. ما عنديش انا عندي يعني الامراض في عندي امراض كده شويه ان انا ما عنديش حاجات الانبهار بالبحر، بقرف بقى من الرمل يعني، عندي مشاكل كده. فانا بالنسبه لي انا حياتي كلها اندورز وغير كده ما عنديش يعني، ما فيش حاجه بتحفزني ان انا مثلا نفسي اصور في الجنينه بالشمس مش عارف يعني. دي الافكار دي ما بتجيش خالص، بالعكس انا بحب المدن وبحب العماير وبحب ان يبقى كل حاجه كده مقفله يعني ما فبدات كده ان انا مجرد ان اصحابي والناس اللي بتجيلي والحاجات اللي بنعملها مش عارف ايه فنبدا نصورها وحطيتها اونلاين على ان يعني هو ده الحاجه اللي عندي يعني. فبرضه نفس الفكره يعني. دايما الحاجات اللي بعملها بتبقى رد فعل لحاجه. فانا صورت الصور وحطيتها عادي، وبعد كده لقيت ان رد الفعل بتاع الناس ان ايه طب ده حلو، طب ده انا عايز اجي لك اشوف الاوضه دي، ده انا عايز اجي اتصور هنا، ده انا عايز مش عارف ايه ده فبدات الناس تيجي بدأ يتصور. طب ما اصل في ناس عايزين يشوفوا الصور بس هم مش عندك في الفريندز. طيب خلاص فطيب يلا نعمل بالظبط، نعمل تامبلر في الصور كلها مش عارف ايه. وبعد كده برضو بيبقى هو ده التطور يعني، ان انا صورت وانت عجبك فانت جيت اتصورت فصورتك صوره فقلت لي مش عايزين يشوفوها فعملت بلوج وانا هنا دوري خلص. وهي دي بقى حلاوه الانترنت يعني، ان بقى في واحد تاني ولا يعرفك ولا يعرفني شاف الصوره دي من اي حته في الدنيا فقام عامل لها شير في البلوج بتاعي، شاف واحد تاني ما يعرفوش خالص يعني. هي دي حلاوه الانترنت يعني، ان انت بيبدا يجي لك بقى فولورز ويبدا يجي لك لايكس ويبدا يجي لك ناس من بلاد تانية ناس ما يعرفوش خالص مش هتقابلها خالص يعني. ودي حاجه يعني، دي حاجه من الحاجات اللي مخليها شغلي قبيح. هي فكره ان انا بتريجر الفكره دي، فكره ان انت لما مثلا يبقى الاحصائيه العالميه اللي عملها جوجل ان مش عارف مصر البلد رقم 2 في العالم في ان هم بيكتبوا كلمه 6 في جوجل. واقع بقى مش انا اللي قايله ماليش دعوه يعني ماشي. فلما انت تبقى تاني واحده في العالم ده، لو انت مصر مش تاني واحده في العالم في اي حاجه خالص ولا حتى مثلا في عصير القصب ماشي، بس انتوا رقم 2 في العالم في ده، فانتوا متفوقين في ده جدا. فانت عايز تفتح الكمبيوتر بالليل وتقعد تتفرج وتعمل فيها روش، بس لما انا اجي ارسمه في رسمه تقول لي ايه ده، دي قله ادب ليه يا عم؟ طيب ما انت يعني غير ان ستيل اللي انا بعمله ده ما هوش بورنوجرافي يعني انا مش راسم لك الرسمه دي يعني انت بص بقى الست ما فيش الكلام ده. ودايما هتلاقي حتى الرسم بتاعي اللي فيه حاجات مثلا تبان جنسيه والكلام ده، دايما هتلاقي ان انا بعملها او انا ممكن دي برضو رؤيتي انا، ما اعرفش اللي هيشوفها على انهي حاجه، كل واحد بقى وذوقه. بس يعني بالنسبه لي انا دايما بحب يعني دايما بخلي ان فيها عنصر ما هو مخيف اكتر ما هو حاجه جنسيه. امسك كده. بص الكونسبشوال ميوزك دي هي بالظبط عامله زي الكونسبشوال ارت، اللي هو ايه؟ اللي هو انا هعمل اي حاجه على مزاجي حتى لو تفيت على لوحه اقول لك ده كونسبشوال. ما يعني كان نفسي ابقى بالظبط، كان نفسي ابقى كونسبشوال ارتست بس للاسف طلعت بكرش فقضى على كل احلامي في ان انا ابقى فنان من دول.
والاكسبيرمنتال برضه الاكسبيرمنتال بيبقى الاكسبيرمنتال بقى اللي هو اي حاجه في الدنيا تقول له ايه يا عم الهباب اللي انت عامله ده، يقول لك ده اكسبيرمنتال فيها ايه يعني، تقول له اه طب خلاص. فانا بالظبط فانا رسمت اللي انا رسمته ده على اي ميديم ما وصورته، عملت له سكان او رسمته على جهاز هو في حد ذاته، فانا بقى عندي المنتج الاخير خلاص. من هنا بقى يبدا المرحله الثانيه اونلاين، وهي فكره العرض، فكره ان انا اعرض الشغل ده وانتشار الشغل ده وحتى بيع الشغل ده اونلاين. هي كله ده كوميونتي. بالعكس ده مبدئيا هو كوميونتي اوسع بكتير من الكوميونتي اللي ممكن تقابله في الواقع، لان انت الحاجات الاونلاين دي ممكن واحد في امريكا يشوف رسمتك فيوردر الرسمه فتبعتها له، يعني هي دي. يعني انت هنا في مصر الموضوع محدود اكتر، زائد ان انت هنا في مصر يعني، واعتقد ان ده سبب من الاسباب مثلا انا شخصيا اللي خلاني اتجه الاتجاه ده اكتر، ان انت اماكن العرض هنا في مصر ليها قوانين وليها روتين وحاجات يعني صعبه جدا ومعقده جدا، وفي نهايه الامر هينتهي وعدد محدود من الناس، وهينتهي بيك الموضوع لنقطتين. يا اما ان انت في واحد هيتحكم في اللي انت بتعمله ده، يقول لك ده عاجبني او لا فانا هعرض لك او لا بناء على وجهه نظر هو، فده في حد ذاتها حدود تقييد. او انه يقول لك انا ماليش دعوه انت تعرض ايه، بس المكان ده بكذا ادفع كذا. فانت في نهايه الامر، ما هو انت لو واحد لسه عايز تبدا ولا عايز تعمل، مين معاه فلوس؟ انت كفايه انت معاك فلوس تعمل الشغل ده اللي انت عملته. فانت دلوقتي يعني اللي انت بتقوله بقى العكس ده، فانت العكس بقى في كل الحريه وفي عدد من الجمهور اوسع بكتير جدا، زائد عالمي زائد انه ببلاش، ان انت ما حدش عامل لك حاجه خالص وانت حر تعمل اللي انت عايزه. في فن تجريبي وفي فن كلاسيكي بس في مصر مفيش حاجه تانية. فيا اما ترسم القله والنخله او يبقى اللي انت بتعمله ده غريب، فغريب ده عشان ما يقولوش عليه وحش فيقولوا ده اصله بيجرب يعني، فمش مهم يعني، معلوش عذر لا ده في كتابه تجريبيه كمان، يعني في واحد بيكتب كده حياه كده يعني ملهاش اي يعني مفيش اي بنى ليها خالص. وساعات كان بيبقى فيها عربي بايظ، انا ساعات بعمل ده برضه، ساعات تكتب كده العربي غلط، املا غلط، مش عارف تكتب الجمله الكلمه صح اصلا، تقول له ايه يا عم اللي ده شعر؟ لا مش شعر يا سيدي، الشعر شتيمه يعني. طب ايه ده؟ طب ده يعني مثلا ادب؟ لا امال ده ايه؟ ده تجريبي، كتابه تجريبيه. ايه ده يعني ايه يعني؟ فبس للاسف كل الفن التجريبي واللي هو الكونسبشن ده بيبقى اسمه ايه بقى بالعربي؟ مفاهيمي. بمعناه الصحيح قد ضعف أيضا، فنحن ننفق أوقاتنا في قراءة الأشياء اليسيرة التي لا تكلف جهدا ولا عناء ولا تحتاج إلى روية. فأعتقد إن وعشان كده أنا شخصيا أنا يعني أنا بقالي فترة أنا 80% من شغلي مقارنة باللي أنا بعمله أونلاين، مقارنة باللي أنا مثلا بعمله في معارض أو بعمله في حفلات، هو أقل بكتير. لأن أنا شايف إن لا، هو الاتجاه ده هو ده الاتجاه هو ده الاتجاه الأحسن، وهو ده وأنا أعتقد إن هو ده الاتجاه اللي هيكسب بعدين، يعني هو ده المتجه لده. زائد إن هو كمان ده الأفوردبل، يعني ده اللي أنت تقدر تتحمل إمكانياته يعني. هي كمان حاجات حتى لو مفيش فلوس، فكره الروتين بان انت مضطر تروح وتملى استماره وتبعتها وتستنى يردوا عليك. وبعدين كمان في حاجه ثانيه، ان انت في الاونلاين ده اللي هيخش يقول لك مش عاجبني ولا بتاع، تقوم له بلوك. انت لو جالك المعرض هتقول له هتتخانقوا بقى ويجيب لك بقى الاخوان يكسروا لك المحل يعني في بقى حاجات مثلا كنت بتاع كده فجاه مثلا تعمل يعني مثلا كده سجلها مثلا كمين الجيش، يا نهار ابيض ده كان عظيم. دلوقتي يا جماعه انا راجل مواطن مصري شريف زي كل المواطنين الشرفاء، ففي حصر بقى والكلام ده، فراجع في يوم بالليل متاخر شويه فوقفوني، فبيشوف بقى البطاقه وبتاع رايح فين والحاجات دي. فانا واقف في الكمين كده ببص قدامي على بعد مثلا 200 متر، فلقيت 2 عيال جايين كده مشيت يعني شر، وراهم بتاع 5 6 وراهم. فبقول للراجل هم مين دول؟ فين دول؟ قام باصص كده. الراجل مين؟ بتاع الجيش. بتاع الجيش. فقام باصص كده وبعد كده قال استنى مش عارف يا محمد مش عارف مين.
مش هم دول؟ اه طب استعدوا بقى. فقلت ايه انتوا هتقتلوا بعض ولا تعملوا ايه؟ قلت له ايه؟ قال لي لا اصل العيالين دول جم امبارح عدوا في الكمين مش عارف بفيسبا وما كانش معاهم رخص وايه، فيعني نزلناهم كده وايه عملنا الواجب، فواضح ان هم جايبين ناس. فقلت له جايبين ناس يعني يعملوا ايه يعني؟ ما اعرفش، تقريبا جايين بقى ياخدوا حقهم مننا وجايبين ناس بقى يتخانقوا كده. قلت لهم يتخانقوا مع مين؟ قال لي مع الكمين. قلت له مع الكمين؟ طب انا ممكن امشي؟ قال لي اه لا امشي انت بقى عشان ممكن الموضوع يتطور في ايه ده يعني انا اعرف مثلا اتخانقت في قهوه فاجيب ناس واروح القهوه، يعني دول جايبين ناس ورايحين يروحوا على الكمين يعملوا معاه ايه طيب؟ ما اعرفش بقى يا ترى يعني مصيرهم وصل لايه بعد كده. انا مشيت بس كويس ان هم ما خدونيش معاهم ولا حاجه. فكره اختيار المكان نفسه. تاني حاجه فكره الموضوع، فكره ان يا جماعه هي يعني الستريت ارت ده هو بشكل عام بقى كرسم او كموسيقى او اي نوع من الفنون اللي بتحصل في الشارع دي، هو ان انت هتعمل الفن ده في الشارع ده فعل ثوري في حد ذاته. حتى لو انت نزلت رسمت ورود او اشكال او كده، مجرد ان انا نزلت قررت ان انا هرسم حاجه في الشارع، هبوظ حيطه بتاعت حكومه او بتاعت حد وارسم او اكتب حاجه ايا كانت هي ايه، فانت كده الفعل ده فعل ثوري. مش لازم ان انت يبقى اللي انت كاتبه او اللي انت رسمه ثوري بقى هو كمان عشان تثبت ان انت الثوره يعني ثوري يعني خلاص. طيب زائد ان في حاجات كانت بتتعمل انا بالنسبه لي كنت بشوف انها كوميديه جدا، يعني فكره مثلا ان واحد يكتب في التحرير في ميدان التحرير انزلوا التحرير في الحيطه. الله يعني طب ما انا في التحرير انت جاي تقول لي انا طب ما تروح مثلا مصر الجديده اكتب كده يعني فاهمني؟ ايوه يعني يعني انت بالظبط ما انا هنا احزن الناس ولا ايه؟ طب انت واقف كده انت بتعمل ايه؟ تعالى ايوه بقى. يا جماعه حد يساعدني يا جماعه انا اديني خير. حطوا له هناك بقى. ممكن تحط ده على السرير عشان اعرف اشوف. ايوه بقى اهو. ايه ده امتى ده جبته منين؟ يعني ده اشتريت واحد جديد؟ ده هو نفس اللي كان عندك صح؟ لا مش قوي. يعني انا بالنسبه لي من احسن الجرافيتي اللي انا شفته كان كلها حاجات عاملينها ناس ما هماش جرافيتي ارتست ولا هم ستريت، هم مالهمش دعوه، هو مجرد ان واحد كان في الشارع وقام كاتب كلمه كده مالهاش اي معنى باي حاجه ومشي ومش هيعمل حاجه ثانيه زيها. بس بالنسبه لي ده اكتر حاجه برضو حقيقيه. يعني فكره ان يعني كان في واحد في اسكندريه مثلا مشهور جدا ومحدش يعرفه خالص، عنده ستنسل كاتب فيه مش عارف مركز العلاج الروحاني ورقم تليفون وهمي. ده بقى له بقى سنين، ده من قبل الثوره من قبل الكلام ده كله. وهو ليه زي يعني فترات كده مواسم بيقوم نازل الشارع وتلاقي مثلا الكورنيش بتاع اسكندريه ده كله مليان بعد كل 2 متر مبخوخ للعلاج الروحي ورقم مش عارف ايه، ويتمسحوا ويتعملوا بقاله سنين وهو ما بيعملش غير هي دي بس. طبعا اللي فات انت عارف المحزن ايه؟ عارف المحزن ايه؟ ان هو هيتباع مثلا ب 200 جنيه. بس انا هتجيبه ازاي بقى؟ يعني انا عارف الحراميه وكل عارف العيين ايوه اللي هيشتريه اكيد هيبقى عشان هيعمل بيه ايه يعني؟ هيعلقوه في الواحد هيعلقه على الحيطه. ممكن يبقى فنان مثلا. ماشي هشوفه هو اللي سرقه. يعني انتوا خلاص يعني مقصرين من الفن. بنحارب الحيطان والحيطان مش لينا، بنحارب للتحرر والقيود تقيلة، بنحارب زي ما قالوا واللي قالوا هربوا وغرقت بينا. في كام متر مربع نصبنا العدة واكتفينا، ما عادتش تكفينا اهرب. قتلوا الطبيعة للصنيعة، صنعوا المشانق للفلاسفة، مكيدة لي والصلب باسم الرب. صبوا علي النفط يطفئ محرقة، والحقيقة ملك للوجود مش ملك دراع طويلة بعقلك ممدود، نفس التفكير المحدود. لا صدقني. ما هو انت بص، ما هو انت
لازم تحسسهم ان هو ارت فيدفعوا لك فلوس. بس فانت بتاكل من وراه عيش، بس هو في حد ذاته فانت من غير اكل العيش هو مش موجود خلاص يعني. الكلام ده حلو فشخ. يعني انت بتروح للزبون فاهم، لازم تحسسه ان انت بقى فنان. محتاج اسبوع افكر بس في كونسبت ايه، كونسبت اصلا مش حاجه خالص، مش اي حاجه. طلعت بالكونسبت بس محتاج مثلا اسبوعين بس عشان اسكتش. وسكتش ايه اصلا 10 دقايق في الحمام يعني بجد. ده كل شغلي كان كده يعني. بقول لك سر المهنه دلوقتي. وبعد كده بس وتاخد الفلوس يا معلم وتروح بيتك خلاص، انت بقيت عادي يعني تقريبا عبد البواب اللي عندنا مهم في المجتمع اكتر مني بكتير يعني. على الاقل عنده فيسبا فاهم، انا ما عنديش فيسبا. فشلت في ان انت تبقى رسام فاضطريت تشتغل في كول سنتر، او انت فشلت ان انت تبقى مزيكاتي فاضطريت تشتغل مثلا مش عارف محامي يعني. ده انت ناجح كمحامي تكسب فلوس، وناجح في الكول سنتر وتكسب فلوس، بس انت في مشروعك الشخصي انت فشلت. انت كنت عايز تبقى مزيكاتي بس اضطريت تشتغل مش عارف في ماكدونالدز، فده فشل تمام. فعشان كده هنا في مصر حتى بقى لو انت في الفشل ده يعني، حتى لو انت هتضطر تدور على بيزنس ما تعمله، الذكاء بقى بيجي في ان انت تحاول تخلي البيزنس ده مرتبط باللي انت بتعمله اصلا، زي حالاتي كده. ان انا واحد مثلا طول عمري كده بحب اقعد ارسم ومش عارف ايه وكيوت وبتاع، بس في نهايه الامر يعني بتوصل لمرحله طب ما انا عندي مثلا 10,000 ورقه مرسوم عليهم حاجه، طب ما انا هفضل ارسم لحد امتى؟ ما هو في الاخر هيملوا عليا الاوضه ويقعوا فوقي يقتلوني فاهم؟ اتدفن في وسط رسم هو وستيل ملوش قيمه. وفكره يقول لك مش مهم، بس لما يموت بقى بعد 100 سنه اكتشف انه كان عبقري. طز بس انا مت يعني فاهم يعني. انا شخصيا شوف زي دلوقتي بالظبط يعني. دي كانت ممكن ابقى انا واقوم ميت فيها ومت برسمي يعني. طب يلا يوم الخميس هنسجل يا عادل ألبوم كامل. لا في ملاهي في الهرم اللي هي في اول فيصل. ايوه انت فوق الكوبري بتشوف البتاع اللي بتلاقي معرفش دي خالص يعني. فانا اصلا معرفش هي بتروح لها منين يعني. هي متحاصره بكباري فانا محتاج انط عشان اوصل فاهم. والله نفس السؤال بساله كل شويه بعض، انا عايز اروح الاقي دي فعلا معرفش